من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله صلى الله عليه وسلم. صلاة وسلاما عليك يا رسول